حرب النفط. في 8 مارس من هذا العام 2020 شنت المملكة العربية السعودية حربا نفطية مع روسيا، الأمر الذي تسبب عنه انخفاض حاد في أسعار البترول العالمية. ولكن كيف حدث ذلك؟ وما علاقة الولايات المتحدة به؟ وإلى أين سينتهي الأمر؟ إليكم القصة كاملة. منظمة أوبك، والتي بدأ تأسيسها في بغداد في 4 سبتمبر من العام 1960 ب14 دولة من الدول المصدرة للبترول، ولكن بعد احتجاجات من فنزويلا لتغيير مقر المنظمة واختيار مكان محايد، تم الاتفاق عام 1965 على فيينا باستراليا ليكون مقرا للمنظمة. جدير بالذكر أن عدد الأعضاء الآن تقلص إلى 13 دولة بعد خروج عدد من الدول الأعضاء ودخول آخرين، وهم الجزائر، أنجولا، الكونغو، غينيا الاستوائية، اليابان، إيران، الكويت، ليبيا، نيجيريا، الإمارات العربية المتحدة، فنزويلا، وأخيرا المملكة العربية السعودية، والتي تترأس منظمة الأوبك كأكبر دولة لتصدير البترول على مستوى العالم، وكذا صاحبة أكبر حصة سوقية للبترول في المنظمة. وتمثل المنظمة 44% من إجمالي الناتج العالمي للبترول، كما أن نسبتها من الاحتياطي العالمي للبترول فاقت 81%، ما يجعلها أكبر محدد لسعر النفط في العالم. هذا جانب. وبالنسبة لروسيا على الجانب الآخر، فهي ليس بأقل أهمية من السعودية، فهي تحتل المرتبة الثانية كأكبر مصدر للبترول على مستوى العالم، خلفا للمملكة العربية السعودية، وكذلك ثاني أكبر منتج للبترول على مستوى العالم بعد الولايات المتحدة الأمريكية، الأمر الذي جعل المملكة العربية السعودية في سبتمبر من العام 2016 الاتفاق بين أعضاء الأوبك للاتحاد مع عدد آخر من الدول المصدرة للبترول، وعلى رأسهم روسيا، وذلك لإنشاء تحالف غير شرعي أطلق عليه أوبك بلس، ما يعني أن أوبك بلس يضم أعضاء أوبك بالإضافة للأعضاء من خارج أوبك، وذلك بغرض التحكم الكامل في تحديد أسعار النفط العالمية، وبالمشاورات بين أعضاء أوبك بلس لخفض إنتاج البترول وبالتالي زيادة سعره. وصل الخفض في يناير من العام 2020 ل 2.1 مليون برميل يوميا، ولكن وبعد تفشي وباء كورونا في مدينة يوهان الصينية، واجتاح بعدها الصين بالكامل، الأمر الذي أثر على حجم الطلب على النفط في الصين، صاحبة المرتبة الأولى في كميات البترول التي تستوردها سنويا بما يقارب 10 مليون برميل يوميا. على إثر ذلك أعلنت وكالة الطاقة الدولية في منتصف فبراير عن توقعاتها بانخفاض مستوى نمو الطلب إلى أدنى معدلاته منذ العام 2011، وتباعا لذلك تم عقد اجتماع بين أعضاء منظمة الأوبك في مقرها بفيينا في 5 مارس من الشهر الماضي، وتم الاتفاق على زيادة خفض إضافي في إنتاج البترول ل1.5 برميل يوميا، وذلك خلال الربع الأول من العام الجاري، ما يعني أن إجمالي الخفض منذ بداية تحالف أوبك بلس منذ العام 2016 سيصل ل 3.6 مليون برميل يوميا خلال هذا العام. وبعد الاجتماع تم تبليغ روسيا وباقي أعضاء أوبك بلس بما تم الاتفاق عليه بين أعضاء أوبك، وفي اليوم التالي في 6 مارس جاء الرد من موسكو برفضها خفض حصتها من إنتاج البترول، معلنة عن إنهاء التحالف غير الشرعي مع منظمة الأوبك. وما لبثت أن أصدرت قرارها حتى انخفضت أسعار البترول بقيمة 10%، ثم بعدها ما توانت المملكة العربية السعودية من رفض روسيا خفض إنتاجها، حتى قامت في 8 مارس بتقديم تخفيضات خاصة لدول آسيا وأوروبا والولايات المتحدة الأمريكية بأسعار تبدأ من 6 إلى 8 دولار للبرميل، الأمر الذي أدى إلى انخفاض خام برنت ل 30%، وهذا يعد أقصى هبوط وصل إليه منذ حرب الخليج الثانية، وهبط خام تكساس بنسبة 20%. ثم في جلسات 9 مارس أعلنت البورصات العالمية عن تكبدها خسائر فادحة متأثرة بكل من أسعار النفط ومخاوف المستثمرين من تفشي وباء كورونا، الأمر الذي أدى إلى هبوط قيمة الروبل الروسي مقابل الدولار الأمريكي بمعدل 7%، وذلك قبل أيام من عودة تعافي الأسواق متأثرة بزيادة ارتفاع أسعار النفط مرة أخرى لتصل لمستوياتها الطبيعية، قبل أن تشن المملكة العربية السعودية حربها النفطية وإصدار قراراتها غير المتوقعة بزيادة إنتاج النفط من 9.3 إلى 12.7 مليون برميل يوميا، في الوقت الذي تبلغ فيه استيعاب الإنتاج لشركة أرامكو السعودية 12 مليون برميل يوميا.
ولكن الشركة تلقت الأوامر لزيادة سعة الإنتاج ل13 مليون برميل يوميا. وعلى الجانب الآخر ردت موسكو أيضا بزيادة إنتاجها بفاصل 3 مليون برميل يوميا. إثر ذلك سجلت أسعار النفط أرقاما لم تحدث منذ 18 عاما، بعد أن هوت في 30 من مارس لما دون 20 دولار للبرميل، الأمر الذي أرغم شركة البترول السعودية أرامكو لخفض الإنفاق العام لها من 40 ل 30 مليار دولار. كما رفعت الحكومة السعودية حد اقتراضها من الناتج المحلي ليصل ل 50% بعد أن كانت 30%، وكذلك تقليص معدل الإنفاق الحكومي بمعدل 5% من الإنتاج المحلي لوجود توقعات تنبئ بزيادة نسبة عجز الموازنة بمقدار 3%، مرتفعة من 6 ل 9% متأثرة بفيروسين أحدهما اجتاح العالم والآخر أسعار البترول والدول المصدرة له. وعلى صعيد روسيا فالأمر قد يختلف شيئا ما، باعتبار أن جزءا كبيرا من اقتصاد المملكة العربية السعودية قائما على إيراداتها من النفط، على عكس روسيا التي لديها تنوع في الاقتصاد. ورغم ذلك فهي لا يقل ضررها كثيرا عن المملكة العربية السعودية، فبعد أن كانت تتأهب لفائض في الموازنة يصل ل 930 مليار روبل، فالآن هي على محك وجود عجز بالموازنة بعد ضرب أسعار البترول وخفض قيمة الروبل الروسي ل 30%، وذلك منذ بداية العام 2020 وحتى 18 من مارس الماضي. ولكن يبقى السؤال: ما مدى تأثير هذه الحرب على الولايات المتحدة الأمريكية؟ فيأتي الرد بأن الولايات المتحدة تحتل المرتبة الأولى في الدول المنتجة للبترول ب13 مليون برميل يوميا، وكذا أكبر منتج للنفط الصخري على مستوى العالم. ولكن ما المشكلة في ذلك؟ المشكلة في أن تكلفة إنتاج النفط الصخري تبلغ 40 دولار للبرميل، وعليه فيجب أن يكون سعر برميل البترول أكثر من ذلك كي تستطيع شركات البترول الصخري أن تستمر في إنتاجها.